السلام عليكم ليكيب. الجيري ايجيبت ان بارتو خاوتي، ان بارتو. بون ما كلاسين دوزيام بارابور لي كارطون، ماشي لا فان دو موند، ما خسرناش. ميم الا خسرنا لي جوار تاوعنا في ايكيب بي، بصح تنجم تقول ايكيب ا لعبوا طري بيان. داروا ان غرون ماتش كونتر اون ايكيب كيما قلت لكم في المره اللي فاتت فافوريت ليكيب ا مع لونترينور تاعهم هذا كيروس. 18 جوار تاع ليكيب ا تاعهم موالفين كاع يلعبوا مع بعضهم. والله العظيم جو تير شابو ليكيب تاعنا، ليكيب ناسيونال تاعنا وبقرا ولي بولان تاعو. فوالا الماتش في روحو سيتي بون سي اون هيستوار ما بين الجيري وليجيبت، مي ما نقول لكم انا في روحي بور لا بروميير فوا كان على بالي بلي كاينه اون بريسيون، على بالي بلي كاين ماتش صعيب على بالي. مي هاد الخطره لا بريسيون اليتي بوزيتيف، ماشي كيما بكري تاع دركا يضربونا، دركا نضربوهم، دركا طول باغار جينيرال. بنادق باغار جينيرال، مي باغار جينيرال في الفوتبال، في اللعب، في لا تاكتيك، في الحراره. واش نقول لكم، من نهار اللي نشفع على روحي وانا صغير سيتي توجور الجيري مصر، نهضروا شهر قبل على الماتش، شهر من بعد موراه، وغير السبان وغير هذيك. نو مي هاد الخطره فرونشمون ماتش لي دو زيكيب كانوا حابين يربحوا. ما تلاقيناش خاوتي، ما تلاقيناش دوبي 2010 لا كوب دافريك اللي ربحونا 4-0 4-0 مي 3 كارطون روج مع هذاك باردون لو تيرم الشمال تاع كوفي كوجا. نشفى غير لو سول اربيت افريكان اللي نشفى على اسمه ماركاني كوفي كوجا. هذاك ان شيان غيسخا توجور ان شيان ومعليش. المهم من تما ما تلاقيناش حتى دركا، بصح كيما يقول لك لوا كولي سو لي بون. دروك ما ولاتش تاع لا ان ولا الفوتبول لادفيرسير كيما يقول لك بور ان جور وامي بور توجور. ولعبنا درنا تري بون ماتش هما تاني في لي دو زيكيب كانوا حابين يربحوا بور لو بريستيج. هذيك خرجت ماتش طابله. ابري فوالا هما مكلاسين برومي بارابور لي كارطون. داوها في ليكسبيريونس، ما عاد نهضروا عليها، داوها في ليكسبيريونس. مي بون ما عندنا لي جوار تاعنا غير نقولوا لهم بارك الله فيكم باسكو داروا ان تري غران ماتش. ديجا الماتش كي تشوفوه من الاول بدا 100 كل شباب. الماتش الاوروبيان كان يتلعب ماتش تاع مانشستر سيتي مع محرش في بروميير ميطون مع كي بدا الماتش تاع لاجيري بريوريتير. والله العظيم غير تقول لي سيتي راهي تلعب، ما راهي دي دو كوتي خاوتي كي مصر كي لاجيري دخلوا في زوج 100. داير ما كاش كاين كيما يقول لك ان طون مور. لاجيري تاتاكي منا مصر تطرد من هنا، لاجيري تاتاكي ومن بعد حنا كان عندنا فرونشمون لي زانديفيدواليتي سورتو لا بروميير ميطون. براهيمي بالليلي سورتو براهيمي خاوتي ديك غير بالماضي عاود يشوف يا ولد، كان غير يعاود يشوف بالك. اي المهم كي شفتو في الماتش كان لونغاجمون خاوتي، لاغريسيفيتي، تاكتيك. لي دو زيكيب كانوا يلعبوا بور لونور، تسمى لونور شكون دي دو كوتي تسمى. واللي كانت راح تخسر باينه كانت راح تخسر افيك اونور. كون خسرت مصر كون دارنا لها، كون خسرت الجزائر كون درنا لها. مع لا فين ماتش خرج طابله و سيتي ميريتي دي دو زيكيب. بروميير ميطون ننجمو كانت نقولوا لاجيري سي فري ميليو تيران سيتي باغار في ميليو تيران. ابراهيمي اوتسو دو لو خاوتي والله العظيم رونالدينو ان شاء الله برك بالماضي بالك يبدل رايه. بري فوالا ميم لي جوار تما لا ديفونس لعبوا بالليلي. بون بالليلي خرجت هذه لا مود تاع لي كلاسي بروميير من بلي كارطون جون، كان يحوس على كارطون جون وهذا. مي فوالا ان بلوز او موان شويه بون بالليلي خاوتي ماذا بينا يلعب مع ارسنال، مي بلوز او موان خرج من الماتش كون لعب كيما موالف في يلعب والله كون دار لا ديفيرونس. بون ربحنا بروميير ميطون 1-0. دوزيام ميطون خاوتي دخلنا خاسرين باسكو خسرنا بونجاح. سي فري بونجاح ساعتي نافي ما يعطي كلشي يوزن في لا ديفونس. دخل في بلاصتو السوداني. فرحنا، انا واحد من الناس فرح باسكو ليكسبيريونس كلشي قلنا بالك سي دو سون نوف وهذيك بعد نزيدو نهضروا على السوداني. مي كي تشوف كيروس خاوتي سي ان غرون اونترينور، واحد يقول صح. مي هاد الخطره
طاح معاه ثاني بوكرا الله يبارك، ان اونترينور اللي تصدى له في كاع لي طاكتيك تاعو، ماشي كيما عام تيزيو مع ايران وربحونا كما عارفين. هاد الخطره طاح مع ان اونترينور بالبي بلي جوار لوكو وهذيك، ودار معاه ماتش. مي ما نساوش كيروس سي ان تري غران اونترينور، او كان لونترينور تاع الريال، كان لونترينور تاع البرتغال، كان المساعد بوندون دي زاني في لي زاني 2000 تاع سير اليكس فيرغسون في مانشستر يونايتد. هكذاك ودرناه اون ايشيك، هكذاك ودرناه اون ايشيك. المهم كما قلت لكم بونجاح خرج دوزيام ميطون خاوتي الجيري نيفو نقص شويه، ونجمو نقولو كو مصر تاني جاو تما معولين طلعوا في النيفو، داروا علينا في الميليو تيران. نجمو نقولو ماتش 100 الور تاع لي زيكيب تاعنا ما يقعدش 90 مينوت نعياو. داير ما شفناش حاجه كبيره من لي جوار تاعنا في دوزيام ميطون. الواحد يقول الصح من الكوفرون تاع ابراهيمي وخلاص، من الكوفرون تاع لي راسات تاع ابراهيمي ومن عندهم ايزون بري لي زينيسياتيف هكذاك ولعبنا. بون ابري فوالا سيتي كي تو دوبل، يا ماركو دوزيام يا ايغاليزيو. البينو جاهم ان بينو، بون البوت اللي ماركاوه سيتي على كره ثابته كيما يقول لك. لو بينو بور موا il est valable، فوالا il est valable. ان بارتو مع ليكيب اللي تماركي هي اللي تربح. بون كملوا كيما هاك حتى يكمل الماتش. واش انا نحب نقول لي كارطون، حنا حتى لنا في لي كارطون كنا طايقين حنا نكونوا هذاك تروازيام كارطون اللي دينا سورتو تروازيام في هذيك الدقيقه 70 ولا تاع اللي طاكله من اللور، مانيش على مونك ديكسبيريونس ولا الا بيردو لي بيدال ولا تعطيه طاك من اللور وفي الوسط الميليو ما ان كارطون بور ريان. بون ما عندهم داو كارطون ابري في لي ديرني مينوت جوار كيما بون سوداني خاوتي، سودان لو بلوز اكسبيريمونتي من الوقت 2013 هو في ليكيب ناسيونال. كيفاش تدي ان كارطون جون ولا ديرنيير مينوت نجمو نقولو تاع تاني سوداني. بون مانيش نقول سوداني اللي هو اللي خسرنا ولا، مي لا ديرنيير مينوت كارطون روج باسكو سوداني لا با اسوري لا باس، كانوا رايحين يديروا كونتر اتاك، الديفونسور تاعنا مسكين راح بلونغاجمون بون كارطون روج. فوالا مي بون خاوتي واش نقول لكم، سيتي ان تري بون ماتش بور موا، سيتي لو بلو بون ماتش تاع التورنوا que ce soit في التيران اون دوا تما في لي تريبيون مع الستاد مطرطق. لي سيبورتر تاع مصر جاو اون ماس هما تاني وكانوا يشجعوا الفريق تاعهم، حنا تاني فوالا. نشكروا الجمهور تاع الجزائر الجيري. مي فوالا هذه هي، كان لازم واحد يكون برومي بون مالوريزمون الجيري دوزيام داوها في الاكسبيريونس بور لي كارطون جون. بور موا سي ان فوتاز هذا لي كارطون جون، مي بون هذه هي القانون، هو القانون ما قالوهاش في الدنيا مينوت ولا سيتي بريفي. حاصل خاوتي واش نقول لكم، سيتي ان بون تيست لينا، ان تري بون تيست لينا ليكيب، باسكو كيما قلت لكم حنا ليكيب بي مع اون ايكيب فافوريت ودرنا معاها ماتش نول. الماتش الجاي مع المغرب ايكيب فافوريت، وان شاء الله سا سرا ان ديربي مغربان وكو لو ميور غان، وان شاء الله برك لي جوار تاعنا يخرجوا لنا ان ماتش كيما تاع اليوم، رابحين ولا خاسرين معاهم، وان شاء الله نربحوا، وان شاء الله نربحوا. دوماج برك دينا كارطون روج، خسرنا تاني بونجاح، يا ربي برك ما يكونش مبليسي فحاجه صعيبه ويكون يرجع الماتش الجاي. جيسبر بيان، انا جو سوي اوبتيميست باسكو شفتو مي ما نورمال كنشرب الماء، مي بالك ما حبش يدي معاه الريسك، دوطون بليس كو كنا كاليفي خاوتي، فهمتوا. هذه هي، برافو لي جوار تاعنا، برافو ليكيب تاعنا. ابا خاوتي نابورت كال ايكيب الا انا حابين ندو لا كوب دافريك نربحو نابورت كال ايكيب، الا ماشي في الويتيام دو فينال بالك رانا تلاقينا معاهم في الفينال ولا ابا سا سرا اون كار دو فينال. دوطر كوتي غير باه نقول لكم قبل الماتش هذا كان ماتش تاع سيتي مع محرز. المحرز كيما العاده تيتيلير في لا ليغ دي شامبيون، مي سيتي كان ديجا كاليفي ميم تخسر ولا جاو غير باه تسمى يقولوا بور لو سبيكتاكل. داير خسروا 2-1، محرز ماركا بيت خاوتي كالعاده لا ليغ دي شامبيون تاعي مضمونه معاه. سيرمون كان هو راسو تاني مع لا كوبارا. هذه هي خاوتي، السلام عليكم وتهلاو في رواحكم، ان شاء الله لا بروشين فيديو. السلام عليكم.